ابو العمري، هاي قلبي. بيعني هذا القلم عمي سهلة. هذا القلم بيكتب أكثر من 20,000 كلمة، وغير هيك الحبر تاعه ما بيروح على الورقة. تشتري؟ شو اشتري؟ انت خليت فيها اشتري شو طب الحبر بروحش على يلا الورقه؟ يلا يا مقنع اقنعني. يا اخوي بدي افهم شو الحبر بروحش على الورقه. ما بيروح حبر. اخوي ابو العمري، وقع العقد، هذا عقد ب1,000,000 دولار. $1,000,000. امم طيب بوقعه. وقع. معيش قلم. تشتري بشتري 1000. اوكي ما عندي مشكلة. هات 1000. آه، ترجع لي القلم. اخصمهم من المليون. ايش؟ اخصمهم من المليون. ماشي كيفني معك. اصلي. واهلا وسهلا فيكم حلقه جديده من شيخ الكبه. اليوم موضوعنا راح يكون جديد وما حدا حكى عنه. فعليا قصه واقعيه، راح تحكي عن صديق إلي اسمه أحمد. أنا أحمد صاحبي كان معي بالجامعة. جميل. هذا البني آدم يا إخوان كان همه الرئيسي يجيب علامات عن جد قوية بالجامعة، ما في محاضرة إلا يحضرها بوقتها. يعني بروفيسور في العلامات العالية. 1,000,000%. هذا البني آدم يعني ما خلى أي وسيلة إلا إنه يحضر فيها محاضرة، ولا يوم يغيب عن محاضراته. علاماته كلها A+, A B ما شاء الله. يعني هاي بحب أسوأ الأحوال. هذا بني آدم خلص 4 سنين بالجامعة. خلال 4 سنين ما عمل لحاله CV، ما عمل علاقات، فيش تطور، فيش خبرة، وفيش مهارة. بس كانت علاماته عالية. خلينا نحكي كان همه الرئيسي يطلع بشهادة. المهم إنه هاي الشهادة علاماتها ممتازة. هذا كان الإشي الوحيد اللي هو بده إياه. جميل. إخوان، خلص الجامعة، دخل على المرحلة الجاي اللي هي التخرج. نعم. قبل ما يلبس روب التخرج جهز حاله وجهز حفلة كثير كبيرة على أساس إنه يتخرج فيها وتكون أموره طيبة. زلمة علاماته عالية وبده يتخرج. لبس هالروب، أجا بده يتخرج، نزل بوست على الفيسبوك على الانستغرام، ما خلى إشي إلا نزل عليه we did it. انه والله فاينلي هيك نزل we did it إنه فاينل تخرج. المهم انبسط. الله يبسطك يا أخوي أحمد. 3 أسابيع مرقوا بعد الجامعة. هون يا أخوي عمري الواقع المؤلم. الصدمة أجت. انه الحياة مش وردية، في شغلات لسه مخبية. قدم 10 طلبات على شركات. في شركات ردت عليه وقالت له حظا أوفر، نعتذر، يا الشغل سكر، يعني ما لك وظيفة، ما في خبرة. بالضبط. و7 منهم ما ردوا أصلا على الإيميل تبعه. هون البني آدم حس بالإحباط، وحس إنه الجامعة خدعته، وبلش يلوم بالبلد، وبلش يلوم بالناس، وبلش يلوم بالجامعة اللي درس فيها، وصار يلوم بقول لك الوضع الحالي جدا سيء. يعني بلوم في أي حدا قدامه عشان يتفشش، بده يطلع من الجو اللي هو فيه. بالزبط. بس هو هيك حس كمان. ما قدر يلاقي شغل بوظيفته، وراح اشتغل بأي محل من هالمحلات، اشتغل كاشير. وبعد 2 سنين زادوا له راتبه 100 ليرة، وقال لك خلص أنا بدي استقر واتجوز. وخلصت حياته. الله يعينك يا أحمد. هسا اسمع معن، انت حكيت خلال 4 سنين لا بنى، خلينا نحكي علاقات، ولا عنده اللي هي المهارة اللي هي بتخليه انه يكون قادر انه يطلع فيها بعد الجامعة. صح. خلينا نحكي ما فيش CV. مزبوط. طيب ايش بيقدر يعمل بالمرحلة اللي هي الدراسية عشان ياخذ هاي الخلاصة، خلينا نحكي، او اللي هي المهارة والكذا والامور هاي؟ هسا اخوي عمري، احنا حكينا السؤال والطرح الاول عن قصة احمد عشان نقدر نعبر عن قصة صاحبي الثاني. يعني في قصة ثانية. لازم تكون في قصة ثانية، عشان هيك حطيت القصة الاولى. اوكي انا متحمس لها القصة الثانية. الحكي لك يا مراد. اخوي مراد وصاحبي. هذا بني ادم دخل محاسبة بالجامعة. حلو.
حلو مش هون. بني ادم تفكيره كثير واعي وفاهم شو قاعد بيسوي من اول ما دخل الجامعه. قال لك انا بدخل محاسبه بكون عندي فرصه اوصل فيها. فرصته بالجامعه كان هدفه الرئيسي شو؟ بقول لك انا بفتح مكتب محاسبه صغير ببلش جامعه ومنه الإشي اللي قاعد بدرسه بصير اطبقه وانا بشتغل مكتبي الصغير. يعني عنده هدف معين، عنده هدف، بلش بهدف بالضبط. حلو. فتح المكتب بلش فيه شوي شوي. صار ياخذ الشركات الصغيره يعملهم بوك كيبنج اللي هو مسك الدفاتر، رواتب، شغلات صغيره وشو شغلات بسيطه اللي ما بتاخذ منه وقت. اغلب المحلات مجانيه اللي ماخذها معه بس بنظمهم اياها. بس لما يوصل لمرحله انه اخذ المحل بشكل مجاني، بعد فتره المحل بطل يستغني عنه، بيعمل له رواتب، بوزع له، بدفع له. فالمحل ممكن يعطيه 50 ليره اخر الشهر بس انه يضل ماسك له كل ما شيء. بيستغنيش عنه لانه قاعد بيمشي له اموره. طبعا. بس مش هون الموضوع. موضوع انه بلش المكتب اول سنه بالجامعه. يعني انت عندك 4 سنين جامعه تدرس فيهن صحيح. وبنفس الوقت تاسس حالك فيهن. فهمت عليك. المهم هذا المكتب اللي فتحه صار يجي مشاكل من هاي الشركات الصغيره. المشاكل اللي صارت تجي من هاي الشركات الصغيره هي كالتالي. بدنا ميزانيه للشركه. مراد شو يحكي؟ ابشر موضوعك سهل عندي. ما بحكي ما بعرف. لا بالعكس هو مبسوط انه جاء شيء زي هيك. اوكي. كيف كان يحل الموضوع؟ ثاني يوم يروح الجامعه يقعد مع الدكتور، يقول له دكتور تعال انا عندي هاي الميزانيه وهاي الخطه، انا قاعد بعمل ابحاث، بدي اياك يعني تعطيني وتنصحني فيها. الدكتور يشرح له شرح كامل، هو تجي جاهز النصائح وكل شيء ينسقها، يعمل الميزانيه يوديها ثاني يوم على الشركه. نفس الشيء كانت تجي حسابات معقده، كانت تجي شغلات بالضرائب، ما كان ضريبه الدخل، ما كان يفهم بهاي الشغلات. يعني اي شيء ما بيعرفه كان يروح عند الدكتور. الفكره اللي هو المرجع له بالنسبه له. الفكره انه عمل هاي الجامعه بنك معلومات له. حلو. كان لما يحضر المحاضره مراد يطلع المحاضره هاي شو فادتني اللي انا افيد المكتب تبعي. يعني شوف، اما يحط الواحد هدف بيعرف كمان الاسئله او الشغلات اللي بده ياخذها من المحاضره او من الدكاتره. يعني ايش انا بالنسبه إلي هيك المفروض الجامعه تكون. ما هو استغل الجامعه لانه هذا البني ادم قبل ما يلبس روب التخرج تبعه عند المؤاخذه كان باني له علاقات جدا ضخمه. الدكاتره كانوا كثير يحبوه، عمل ثقه معهم. في دكتور من الدكاتره شرح له وضعه وشو اللي قاعد بيسويه. دكتور كثير انبسط واعطاه رقم تليفونه وقال له اي شيء بدك اياه، اي استفسار رن علي فيه. عمل علاقات مع طلاب الخريجين معه اللي راح يشتغلوا محاسبه. عمل ثقه لحاله. عمل السي في تبعه اللي سواه. يعني لو واحد يتخرج وعنده 5 سنين خبره، السي في تبعه هذا لسه اقوى منه لانه هو عنده بزنس له بلش فيه. صحيح. وبلش يطبق فيه من المعلومات اللي قاعد باخذها من الجامعه. فهذا البني ادم وصل لمرحله انه طور مهاراته، فعليا استغل فتره الجامعه بشكل كثير كبير وبلش فيها. المهم انه بلش بهاي الفكره الصغيره اللي هي مكتب. يعني انت لو بلشت بمكتب مش فاهم لسه ولا إشي، هو لما بلش على المؤاخذه كان معه هاللابتوب ودفتر وقلم بس حط حاله في مرحله التجربه. متى ما بلش فتح الباب لجواب. يعني انت ممكن هسه تفكر كيف بدي افتح مكتب، طب كيف بدي اجيب زبائن. انت متى ما بلشت هاي الشغلات لحالها بتيجي. يعني صحيح. انت بتفتح باب مليون باب بفتح لك، بس انت بلش. وبالذات لما تكون زي هيك طالب جامعه، طب هيك استفدت انت من الجامعه، وصلت لمرحله انك، وهذا مثال حقيقي. يعني هذا مراد صاحبي والله العظيم اني بحترمك وبقدرك. ليش؟ لأن هذا البني ادم معلم لما تخرج وصل لمرحله كثير ضخمه انه البني ادم فاهم كل إشي وعامل كل إشي، وما كانت بداية حياته بعد الجامعة. وكان مستعد لما خلص جامعة، كان مستعد 100% انه يكون ايش قادر انه يوقف. هذا البني آدم يحتفل بتخرجه. بنبسط له. صح. لأنه أنا فخور فيك مراد. أنا فخور فيك جدا. لازم تعرفنا عليها فكرة والله. أبشر أخوي أحكي لك شغله. الموضوع احكي لي. مش شو درست، موضوع شو عملت وانت بتدرس. لأنه هذا الاشي الكثير مهم. هذا الاشي فعليا تعبك او تعب حتى الفلوس اللي دفعتها على هاي الجامعة فعلا أثمر قبل ما تتخرج. انت هون عملت لحالك بروفوليو ضخم جدا، اسم محترم بالسوق، فهمت السوق قبل ما تتخرج وطبقت مشاكل السوق، جبتها على الجامعة واخذت حلولها من الجامعة قبل ما تتخرج، وبنيت علاقات اساس انه كمان بس تخلص من الجامعة تشتغل معهم برضه 1,000,000%. فهذا البني آدم بعد ما تخرج وخلص جامعة كان الاشي الرئيسي عنده مش انه بده يلاقي وظيفة،
صار بده موظفين يشتغلوا معه. إنه قادر يفتح بزنس لانه مرق بالتجربه. هو بزنسه اللي طوره خلال 4 أكيد. سنين وصله لمرحله انه بس تخرج. ما بدها توظف عند حدا. طبعا ليش توظف عند حدا؟ طب ما انت بالضبط 100%. طيب سيدي، يعني انا بالنسبه لي هاي القصه كثير بتجنن، بس عندي سؤال واحد. تسمح لي؟ طبعا بسمح لك ولو. طيب هسا لكل حدا عاش التجربه اللي عاشها احمد، صاحبك اللي هو حكيت لنا قصته اول إشي. عاش التجربه اللي هي خلينا نحكي بعد ما خلص جامعه مر بظروف سيئه وبلش يلوم الكل. صح. طيب ايش الحل هون؟ كيف يعدي من هاي المرحله؟ لانه خلص الجامعه وخلص كل إشي وخلص هذا اللي صار معه. هسا انا بدي احكي لك شغله اخويا والعمري. المرحله اللي مرق فيها احمد في ناس كثير مرقوا فيها. وصلوا لمرحله انه فعليا خلصنا جامعه. طب وصلنا هسا قاعدين بالدار حاليا. انت اللي قاعد بالدار بعد ما خلصت جامعه ومش لاقي شغل. يعني والله العظيم لو انا ايام ما بلشت جامعه حدا نصحني نصائح زي هيك، يعني كنت دائما اسال وادور ما الاقي الناس اللي تنصحني صح بهذا الاشي. صحيح. يا ريت حدا نصحني هيك نصيحه، يا ريت. بس اذا تخرجت وصلت لمرحله انك فعلا قاعد بالدار، بدي احكي لك شغله يا صديقي العزيز، انه في الاف الناس فعلا صار معها هذا الاشي. وضيعت حالها 4 سنين جامعه وما يعني ما قدرت تاخذ ولا إشي من هاي الجامعه بعد ال4 سنين. ما أنا ليش سالتك هذا السؤال؟ لانه انا شايف اغلب الناس قاعد بيصيروا معهم نفس الإشي. صح. طيب بدنا حل لهم لانه مش عارفين يعدوا من هاي المرحله. شايف هذول اغلب الناس اللي خلصوا 4 سنين جامعه وطلعوا من الجامعه وهسه قاعدين وحسوا انه ضيعوا وقتهم بال4 سنين هاي. الفكره انه هذا الاشي فعليا كثير ناس بعد ما ضيعت هذا الوقت نجحت نجاح كثير كبير. مش معناته انه انا لازم بس ابلش من الجامعه، لا، في ناس بعد الجامعه كمان نجحت نجاح كبير، وفي امثله كثير كبيره. واكثر حدا ممكن افكر فيها هسه يا اخوي العمري اوكي رامي. قعدنا معه قبل يومين بالقهوه. رامي اللي كان بالقهوه كان بالقهوه على الكاش. مستحيل انسى. صار نفسي اعرف شو قصته عشان انا عنده فرط حركه منيح. اخوي احكي لك شغله. اوكي. رامي واحد من الناس. هذا البني ادم معلم صار معه نفس الموقف اللي صارت مع احمد. بعد 3 أشهر من التخرج حسب الصدمه، لا شركات قبليت ولا إشي. خلص شو فكر؟ اول إشي شو فكر فيه؟ قال لك معلم انا بدي اسافر. قال لك انا بسافر برا البلد والوضع البلد هون تعبان في الشغل، بطلع بسوي حالي برا. هذا بده يهرب خلص. قال لك انه خلص اطلع اجرب حظي برا البلد. اوكي. معلم ما خلى قدم على دول كثير على الفاضي. مزبط. ما وافق. ما فيش يعني ما وصل لمرحله انه يعني حاول ودفع مصاري حاول يطلع وهيك ما زبط. ما زبطتش معه. المهم رامي شو عمل؟ قال لك معلم انا معلم يعني النيجاتيفيتي اللي هي السلبيات صابته بشكل كثير كبير. صار عنده اكتئاب اكيد، احباط يعني. ما رضي قال لك انه اشتغل اي شغل. قال انا ما بدي اشتغل، يعني انا يعني بعد ما اخذ بدي اشتغل كاشير، بدي اشتغل يعني الشغل مش عيب صح، بس هو ما رضي على حاله. خلص 4-5 سنين خلينا نحكي بالجامعه، بس بنفس الوقت انه بحق له انه بنفس التخصص اللي درس فيه يشتغل فيه ويطور من حاله. طبعا. المهم طلع على السوق، كان رايح مره على محل اواعي ملابس، فات وشاف بلوزه عجبته وراح على الكاش يشتريها. حلو. بتعرف لازم اطلب خصم، يعني انا لما فوت المحل بزبطش يعني لو حق القطعه ليرتين بديها $1.50. بجرب حظي يا عمي. مش غلط. اوكي. عرفت كيف؟ فقعد يفاصل بصاحب المحل. صاحب المحل قال له خلص والله انا عشاني بدي استفتح حسه بعطيك اياها، بعطيك الخصم. هسه المشكله وين؟ المشكله انه رامي قال له معلم يعني الساعه 8 المساء شو تستفتح؟ انت فاهم 8 المساء بده يستفتح؟ انه 8 المساء اول بائع له على المحل. هسه رامي لما دخل على المحل بقول لي معن، بقول لي والله العظيم المحل كثير حلو. قال لي اواعي فيه مرتبه، قال لي حتى يعني الاواعي اللي جايبها من مدينه ثانيه بدناش نحكي وين بلاش دخل. المهم بس الكواليتي كويسه، كواليتي منيحه. يعني الزلمه مبسوط بالبضاعه. فكر الموضوع وهو طالع من السوق بقول لك معلم يعني لازم اشرب مي عشان القصه تكون اشرب حيوية. صحافي.
طبعا يا اخوان خلينا نحكي لكم عن فوائد المي لازم لازم تشربوا مي كثير في يومكم عشان الكلى وعشان شربت مي خلاص الحمد لله امورك تمام. لازم تركزوا لانه هاي القصه انا متاكد انه راح تكون جميله. فركزوا معها. والله يا اخوي رامي انك زلمه، قسما بالله اني انا فخور فيك جدا، لانه انا القصه اللي صارت معك يعني قصه نجاح حلوه. انا بحب قصه النجاح اللي زي هيك. يعني هذا البني ادم طلع من المحل تبع الاواعي، اوكي، فكر بمخه، حلو، قال لك معلم انا ماسك حسابات البيت، ماسك حسابات الشغل، النادي، ماسك حسابات العيله، يعني وجريء قدام الكاميرا، ما بخاف. يعني عنده تجارب قدام الكاميرا، والزلمه ماسك اكثر من اكاونت خلينا نحكي. يعني وضعه الطبيعي مخليه مسيطر على البيت، يعني كل إشي بدهم اياه اهله بالبيت كذا. فهو فكر قال لك معلم انا ليش ما ابلش بزنس بهذا الإشي. فاول إشي خطر بباله قال لك بدير صفحات. قال لك انا المحل هذا فات دور عليه بجوجل، شاف انه عنده صور حي الله حاط صور المحل اللي حاطها الرئيسيه، يعني الرئيسيه حاط صوره معلم على جوجل ماب، اذا بتفوت صوره المحل من الزاويه جاي من بعيد، القارمه يلا مبين اسمها وعمود وتاكسي تحتيها. انت فاهم يعني هذا اعلان لتاكسي خلينا نحكي رسميا. وعنده صفحه عليها 200 متابع، واخر مره منزل عليها شغله المحل قبل 6 اشهر. يعني مش شغال على الموضوع، هو شغال على السوشيال ميديا اكيد. فعرف ليش المحل مش ماشي بالضبط. راح صاحب المحل قال له معلم اطلب منك طلب. قال له شوف انت حكيت لي انك استفتحت، وانت استفتحت الساعه 8. قال له معلم انا إلك علي محلك، يعني اعمل لك اياه يعني اقول لك تجيك رزقه باذن الله من ربنا تكون مبسوط فيها. اوكي. قال له اسمع انا عارف انك انت يعني هسه هاي الشغلات مش قدها بس او مش قد مصاريفها خلينا نحكي. قال له اول شهر انا رح لك اياه مجاني، وانت بعد شهر اذا عجبك الامور بتكمل، لانه انا بدي اعطيك شهر مجاني، يعني انت مش راح تدفع لي شيء. فاكيد هذاك راح يوافق لانه شيء مجاني وشيء راح يفيده. صاحب المحل قال له يا سيدي الله يرزقنا ويرزقك، هاي اول شيء قال لي اياها. روح معلم رامي على الدار، بلش يعمل ريسيرش وابحاث كيف بدي احسن المحل، وقرأ على الموضوع. هسا اول شيء شو قاعد يفكر المحل. قال لك انا المحل اول ما دخلته فعليا يعني ما في شيء بيجذبني من برا عشان افوت المحل. راح باب المحل صور صوره، نزل الصوره على تشات جي بي تي، الموقع الذكاء الاصطناعي. قال له الذكاء الاصطناعي تشات جي بي تي قال له عدل لي على صوره المحل انه اللي يمشي من جنب المحل يأثر عليه ويلفت النظر، يجذب انتباهه. بالضبط. تشات جي بي تي طلع له اكثر من ديزاين، اختار الديزاين المنيح اللي بيقدر يلايم على المحل، راح طبقه، راح على المحل حط الاواعي هيك، حط المكان هيك، سوى هيك. صار شو الفكره صار انه اللي بيمشي من بعيد قادر يشوف الزاويه تبعت المحل، اللي بيمشي من الجهه الثانيه قادر يشوف لبسه من هون، حدا من هون، قدر ينسق الانظار اللي ماشي من هون او من هون يقدر يشوف المحل بطريقه بالضبط. يعني نظم له الامور، نظم له اياها من برا عشان الناس تفوت تشوف اللي بضل جوا. اكيد. راح على السوشيال ميديا، راح تعلم كيف ينزل ريلز، صار يحضر فيديوهات، الفيديو اللي يحضره صار يطبقه، فات على صفحاته، ما خلى إشي إلا سواه، صار ينزل كل يوم ريل. فات حتى تشات جي بي تي، يعني لما صار تشات جي بي تي ساعد كثير إنه يوصل هذا البني آدم بس بالطريقة الذكية. ففات هو على محله أخذ كم صورة بإضاءة خفيفة، يعني إمكانياته الزلمة ما مصاري أصلا. أكيد. ولسه هو ببلش تليفون، والله بالتليفون ما عنده كذا. والله بتليفونه قاعد يصور صورة البنطلون، يلبق لبسه، حتى صار ينزل على الذكاء الاصطناعي يلبق لي لبسه، لبق لي من هاي الألوان. صار يعني صور الذكاء الاصطناعي 15 لبسة وقال له ركب لي إياهم، صار يركب له أزياء وصار يصور. وتشات جي بي تي حتى يعني طلع ريلز شوي فني مضحك شوي على هاي الأواعي اللي الريلات اللي هي ترندي، خلينا نحكي ترندي 100%. معلم 3 أسابيع والله من 200 متابع وصلوا 2000 متابع 3 أسابيع. يعني نقلة نوعية انت قاعد تحكي. معلم هون بقول لي رامي والله يا معن ما توقعت يصير هيك. قال لي انه صار الفكره مش بس بال2000 متابع، يعني ممكن اي حدا سهل يوصل 2000 متابع، بس هو شو اسمه قصته صراحه انه ل2000 متابع بالإشي البسيط اللي بلش فيه. انا كثير فخور فيه. هسا شو الحلو قال لي صار يجي رسائل، صار يجي ناس كثير تسأل عن
المحل صار يجي جمهور، حتى وصل لمرحله انه بقول لي يا معن صارت الناس يعني المحل ما عنده دليفري، ما بوصل، صارت الناس تسال طب هاي اللبسه كم حقها، طب يلا اشحنوا لي اياها على البيت، ففتح باب جديد. فهو شو برد عليهم؟ ابشر ولا يهمك، رن على صاحب المحل يقول له طلع لي اياه، هي شركه توصيل، طلع لي اياه للزبوني هاي، وهو مش راح يدفع شيء لانه الزبون اللي راح يدفع 100% الزبون بدفع التوصيل. فهو صار ايش دخل موضوع انه الزبون عجبته اللبسه صار يشتريها اونلاين، صارت تجي توصيل، زاد مبيعات من هاي الجهه، لانه كمان منسق البلوزه مع البنطلون مع الكذا، فالامور هاي كله مشاها. الصدمه الكبرى صارت عند صاحب المحل. صاحب المحل معلم بعد شهر اجى عليه الزلمه رامي قال له معلم شو وضعنا؟ صاحب المحل قال له، صاحب المحل حس بالنقل النوعيه، حس باختلاف، حس انه جد محلي صار ما شاء الله كل يوم يجي زباين، صار مش اعلان تاكسي صار ينزل بضاعه بزياده. فقال له معلم كم بدك بالشهر؟ مباشره دخل عليه قال له يعني ما ناقشوش لسه. قال له شو بدك يا عمي قد ما بدك احكي لي. اتفقوا هو وياه على سعر، صار يسوي هذا الشغله نفس القصة هاي مع أكثر من زبون محل، يفوت على زباين محل كثير، يشوف شو مشاكلهم، يطلع على جوجل تبعهم، يشوف صفحاتهم، يقول هذا المحل هذا المحل بزبط، يفوت عليه قال له تعال معلم أول شهر ببلاش. نفس الإشي، محل يجر محل، حدا يجر حدا. الحمد لله رب العالمين. بعد 5 أشهر رامي معلم صار عنده 7 محلات، عنده ماسك الأكاونتات كلها كاملة، مطعمين كل شيء، مطعمين وصالونين ومحل تليفونات، ما شاء الله. هذا الحكي كنت حكينا وياه قبل يومين، وقلت له اخوي رامي انت يعني شو الشيء؟ قال لي معنا الحمد لله انا خلال 5 أشهر وصلت لمرحله اني عن جد اقدر افتح هسه ايجنسي وقاعد بدور على موظفين، وما شاء الله صار عنده دخل ثابت، عمل بروفوليو، اشتغل على حاله، السي في طور من المهارات تاعته كمان، السي في تبعته بطلت مهمه، يعني هو قدر يعمل حاله بزنس من ولا إشي. بالضبط، هذا الإشي البني آدم اللي وصله. أنا بدي أحكي كلمة لرامي. رامي صحيح؟ رامي كب قهوة قد ما بدك، أنا مبسوط فيك. إخوان، مش المشكلة إنك ضيعت 4 سنين جامعة، ولا حتى إنك أصلا دخلت جامعة. الإشي الرئيسي إنه تلاقي مشكلة حقيقية وتمسكها وتعملها لبزنس عشان تقدر تساعد الناس فيها. أي مشكلة بالمجتمع موجودة قادر إنك تلاقيها وتمسكها وتحل مشكلتها، بتقدر تفتح فيها بزنس، تريح الناس فيها، لأنه الناس ممكن ما تكون قادرة برضو تعالج هذا الإشي حتى لو كانوا عندهم خبرة فيه، لأنهم ممكن ما يكون عندهم وقت. زي المثال اللي أعطيناه بأول الحلقة تبع القلم. صحيح. الفكرة إنه عمري ما اشترى مني هذا القلم إلا لما فعلا نحتاجه. فأنت ما بتروح تبيع حدا أو بتجبر حدا يشتري إشي هو ما بده إياه، ما راح تنجح بهذا الأسلوب. أكيد. هسه في عندي سؤال. نعم. أنا هسه إذا كنت أنا طالب، شو المهارات اللي لازم أكسبها وقت الجامعة؟ أنت كطالب مدرسة أو جامعة، أوكي تمام، أهم مهارة ممكن تكتسبها مهارة هما يعني أهم مهارتين فعليا راح تحتاجهم بحياتك بكل إشي. مهارة التواصل والإقناع والتكنولوجيا. حلو. بدك تكنولوجيا عشان ضلك متطور، بدك تواكب، وفاهم كيف بدك تسوق لشغلك شو مكان. صحيح. عشان برضو كمان تدخل على مهارة التواصل والإقناع. مهارة التواصل والإقناع كثير حلوة، عليها دراسات كثير كبيرة، وممكن تقعد سنين قبل ما تقدر تفهمها وتوصل لها وتوصل للشغلات الصح. بس أنا راح أسهل عليك الطريق 1,000,000% وأعطيك القانون اللي أنا ماشي عليه، أكبر قانون ماشي عليه بالتواصل والإقناع من القرآن الكريم. إيش هو؟ رب العالمين بيحكي لك بسورة طه بآية 44: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقولا له قولا لينا. سبحان الله. معلم صلى على النبي. سيدنا موسى وسيدنا هارون، حلو، رايحين لمين؟ لفرعون. تخيل رب العالمين بأمر موسى وهارون وهم رايحين لفرعون. رب العالمين بيحكي لموسى وهارون قولا له قولا لينا. يعني انت رايح على فرعون وربنا بيقول لك قولا له قولا لينا. طب هذا يعني سيدنا موسى وهارون رايحين على فرعون وبيحكوا هذا الحكي، ما بالك احنا لما نطبق هذا الاشي بالحياة العملية؟ وهذا الاشي طبعا بالعلم الحديث يعني اثبت، اسمه soft power of communication.
القول اللين وعليه دراسات كثير كبيرة. تخيل أنت القول اللين تبعك ممكن يوصلك لمرحلة إنه أنت فعلا تبدع بالتواصل. طب بس أنا بالنسبة لي سبحان الله إنه هذا الإشي مذكور في القرآن، أوكي بس ما حدا سمعته مثلا بفسر هذا الإشي، خلينا نحكي بالإشي البزنس اللي قاعد بيصير أو بحياتنا الطبيعية، خلينا نحكي. صح. يعني رب العالمين قال لك بسورة الزمر بآية 18 أوكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. البودكاست تبعنا بيحكي ممكن نحكي عن شغلات سيئة، ممكن نحكي عن شغلات منيحة. صحيح. لا اسمع وخذ ذروة الموضوع والفائدة منه وبس تأخذها. رب العالمين يقول لك اتبع هذا الاشي. يعني هذا الاشي اذا انه احسن اشي منيح اتبعه. تعرف معين انا بالنسبه لي عن جد فعليا لاي حدا بقول معاه مثلا خاصه بالبزنس انا لازم اسمع منيح. ما بحكي معه ولا اي اشي، يعني خلال نقاشه هو ما بحكي اي اشي، بضلني اسمع عشان اقدر يعني افهم ايش اللي بده اياه بالضبط. صح. بعد ما افهم هون بقدر احكي. بتقدر برضو تحل يعني انت فعليا خلينا نحكي انت عارف شو مشكلته بالبدايه؟ انت بزنس وعندك زبون جاي عليك، اوكي ممكن لك تبيعه وتقول له عندي هاي وهاي احسن وهاي منيحه وهاي مش منيحه، بس تخيل انت رب العالمين بوجهك كيف تتعامل مع الناس. انت بتسمع له تمام وبتاخذ المعلومه وبتفهمها وبتحللها. استمع افهم الزلمه شو مشكلته عشان تقدر تحلها. صحيح. طب رب العالمين بيقول لك بسوره البقره آية 83 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعني الآيات بسيطة بس في ناس تتغاضى عن هذا الإشي. رب العالمين بيحكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقولوا للناس حسنا. يعني قد الآية بسيطة ممكن الواحد يتغاضى عنها، بس لا حللها الآية وقولوا للناس حسنا. أخوي أبو العمري أنا لو بدي أجي أحكي لك إشي بدي إياك تسويه أوكي أو بدي أعطيك معلومة مش غلط إني أحكي لك إياها بأسلوب حلو، بالعكس الافضل. انا بالنسبه لي الافضل، لانه اذا كان باسلوب سيء انا مستحيل انها توصل لإلي. رب العالمين بقول لك هذا الاشي الصح. تخيل وين القانون. عشان هيك انا ماشي فيه انه ربنا بقول لك قول للناس حسنا، انا بدي ارد على رب العالمين. انا مبسوط جدا. تعرف ليش؟ نعم. لانه انا بالقرآن يعني انه حدا يفهمني بهاي الطريقه الحلوه والسلسه، انا بالنسبه لي هاي يعني معلومات جديده، وفعليا الواحد بصير يتفكر خلينا بالقرآن أكثر. والله العظيم إني بنبسط لما ألاقي حلول من القرآن. يعني تخيل أنت زبون معصب فايت عليك، تخيل ربنا بقول لك كيف تعمل معه. كيف؟ يعني صار عندي فضول يعني عن جد تخيل أنت بزنس وفات عليك زبون. ذكر قول رب العالمين بسورة آل عمران أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. واحد معصب داخل علي، رب العالمين قال لي اقضم الغيظ واعفو عنه. ابتسم بس بوجهه وقول له حقك علي معلم، اللي بدك اياه انا جاهز، اقعد وابشر والله عيوني لك. اقول لك بلاش سياره زحمه وازمه وحق كل واحد قرفان حاله، اجى قدامك وقف عصب وزمر وقاعد يلحق فيك، بس ابتسم بوجهه قول له معلم ممكن يرجع يعتذر لك. قسما بالله يا زلمه اقول لك ممكن تصير انت وياه صحبه لمدى الحياه على الشخصيه اللي اعطيته اياها. بالضبط. تخيل هاي آية بالقرآن رب العالمين بيقول لك كيف تعمل فيها. شو بدك احلى من هيك واصح من هيك؟ سبحان الله. انا والله المعلومات بالنسبه لي انا كثير مبسوط فيها والله العظيم. اخر وحده اوكي عشان نختم فيها، طبعا في ايات كثير طويله اوكي بس احلى وحده رب العالمين بيحكي بسوره البقره بايه رقم 256. رب العالمين بيحكي لك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا إكراه في الدين. إذا الدين ما في إكراه ما بالك أنا آجي أجبر حدا يأخذ مني إشي أو يشتري مني إشي أو يشتري منتجي وأجبره عليه وأحكي له غصبت عنك بدك تأخذه، أو إنه لا أقعد أقنع فيه زيادة. لا، أنا بعرف المنتج تبعي بعمله أحسن منتج بخليه يختار، بحكي له هاي المنتج تبعي. طالما يعني أنت عندك قوانين بالقرآن وأساليب بالقرآن رب العالمين مفصل لك إياها واحدة واحدة. بحب أنا أتفكر وأدور وأقيس، لأنه هذا الإشي يطبق على الحياة الفعلية، لأنه رب العالمين القرآن عمله حياة لنا.
نعيش فيها حياتنا بأحسن حياة، وتكون قبل الكل فهم كل إشي، إنه مهما العلم تطور وصل لمرحلة دائما راح يأكد حقيقة القرآن. بالضبط. انت بتحكي لي مثلا بعد خلينا نحكي 4000 سنة ولا 1400 سنة خلينا نحكي، تيجي معلومة بيحكي لك انه هاي الشغلة صارت او لازم تعمل زي هيك، بس احنا موجودة عندنا من زمان. مزبوط موجودة وحقيقية. بالزبط. واقعية. بالضبط. طب هسه السؤال مش سؤالي، هسه بدي اياك توجه شغلة. هسه معن، اذا في طالب قاعد بسمعنا الان وتايه في الحياة، ايش تقدر توجه له نصيحة؟ اخوي يا اوس، عشان ابلش باخوي لانه طالب صف 10 ما شاء الله. اخوي اوس، والله العظيم النصيحة من قلبي لك، وكل حدا طالب مدرسة وطالب جامعة برضه نفس الشيء. بس اخوي اوس انا اوجه لك النصيحة وان شاء الله الكل يستفيد منها. انت صف 10، اذا بلشت هسه بفكرة مشروع وبلشت تطبقه، انت عندك 10 اول ثانوي توجيهي، يعني ثانوية هاي، جامعة 4 سنين، يعني 7 سنين. 7 سنين بتبني فكرة واحدة، مشروع واحد. طلاب المدرسة والأساتذة تبعت المدرسة بتفيدك، طلاب الجامعة برضو قاعدين بفيدوك، دكاترة الجامعة تحولوا لمستشاريين للبزنس تبعك اللي انت قاعد بتسويه من هسه. انت 7 سنين بتطور بزنس كامل قبل ما تتخرج. تخيل المرحلة اللي راح توصلها، تخيل ما تحط حالك بموقف تقعد تسأل سؤال بعد ما تتخرج جامعة شو راح أسوي. من هسه سوي، من هسه بلش، لو فكرة مشروع بسيط جدا تقدر فعليا بعد 7 سنين تطوره. راح بعد 7 سنين إذا ما أنت ما فتحت الباب، أنت تخيل 7 سنين عمر، 7 سنين بتغير بشرية كاملة. 7 سنين هذول طول ما أنت طورت فيهم بزنس صغير، فكرة صغيرة بلشت بمخك حاليا وبلشت فعليا عليها، لو كل يوم 5 دقائق أو 10 دقائق طورتها، شو بعد 7 سنين شو راح تصير؟ أنت راح تتخرج عندك من أنجح البزنس الموجود حواليك، لأنه فعلا بلشت من عمر صغير وصار دراستك بالجامعة لها هدف وغاية. أكيد راح تختار التخصص الصح بعد ما تتخرج من الجامعة، والتخصص تبعك يعني أنت راح تأخذ منه برضو كمان. يعني أنت عارف بالجامعة في عندك مواد ما بتستفيد منها، في عندك حتى بالتخصص نفسه شغلات قديمة ما بتستفيد منها. فأنت لما تأخذ الإشي الصح وتبلش الفكرة، راح تصير تأخذ فعليا من هاي الكتب وتستفيد منها إشي لواقع البزنس تبعك. فأنت بعد 4 سنين عملت حياة لإلك كاملة جاهزة، عملت بزنس بتصير تحكي قصص نجاح بتخوف. أكيد. وبعمر صغير، وبعمر صغير. فأي طالب بهذا العمر نصيحتي إلك بلش بفكرة هسه وصير طبقها وما تأكل هم الشهادة، ما تأكل هم الشهادة. يعني هيك راح تيجي، لأنه لا تكون البني آدم اللي بس بدك تتخرج وشهادتك تعلقها على الحيط بعديها تفكر شو بدك تسوي. لا، أنت لسه عندك هذا الوقت. وللناس اللي تخرجوا عندكم شهاداتكم وقاعدة بالدار حاليا، بلش من هسه، لأنه فكرتك هسه ممكن فعليا توصلك بوقت كثير قليل. زي ما رامي قدر يوصل خلال 5 أشهر فعليا، هسه بده يفتح ايجنسي، والبني آدم والله العظيم قدر يوصل. يعني أنا ما راح أحكي قديش هو بيسوي شغلات شخصية لأخوي رامي، بس فعليا يعني قاعد بيسوي مبلغ والله العظيم ما في موظف عادي قاعد بأخذه. يعني ما شاء الله موصل لمرحلة الزباين بيعتمدوا عليه بشغله. حتى يعني المحلات ما بترضى تفرط برامي، لأنه رامي البني آدم هذا سوى محلاتهم من ولا إشي. أول إشي فعليا ربطوا المصاري اللي بتجيهم على المحل برامي. صار عندهم رامي إنه إذا راح رامي ممكن مبيعاتي تخسر. لا يا عمي، هالمصاري بدي أعطيه إياهن، طب ما أنا الحمد لله آخر الشهر جاييني 20 ضعف منهن. أكيد. هي الفكرة اللي صار عندهم، حل المشكلة وقدر يوصلها. وانت هاي الفكرة تبعت رامي ممكن تطبقها اليوم. وما بخرب عليك يا رامي، لأنه في مليون محل عندنا بالأردن ومليار محل، وانت المحلات يا أخوي رامي اللي أخذتها واكتسبتها إلك وما راح يغيروك، لأنه وثقوا فيك وسويت معهم شغل صح، وتقدر تبلش من هسه. كل حدا قادر يبلش من الآن. أكيد. اليوم حلقة بتجنن والله العظيم. يا ريت إنه نكون في يا ريت كان في قبل خلينا نحكي 8 سنين أو 10 سنين حدا ينصحني نصيحة زي هيك. حدا عمل بودكاست سماه شيخ الكبة والله اليوم الحلقة بتجنن صراحة. يا رب إنه نكون عن جد قدرنا نفيد الناس، يا رب ونوصلكم لمرحلة إنه جد يعني أنا والله راح أنبسط كثير لما أشوف حدا أجي علي بعد فترة وقال لي يا أخوي معن، يا أخوي أحمد، أنتوا بشيخ الكبة عن جد فتونا والله إني غير أكون مبسوط. وأنت كأب إذا أنك قاعد بتحضر ابعت هذا الفيديو لابنك. والله ما بهمني موضوع خليه يستفيد
المشاهدات والشغلات هاي، بس تتخيل الاشي اللي بحكيه اذا فعلا شايف انه هذا واقعي واشي راح ينجح ابنك، اعطيه لابنك، احكي له يابا امشي بهذا الاشي، ووقف معه انت يعني كأب. انا ابوي بس يحكي معي بشيء باخذه والله بتذكر شغلات من حكي ابوي من 15 سنه ما بتروح عن بالي يعني. فتخيل كأب انت تعطي هذا الاشي لابنك، تحكي له يابا احضر هذا الفيديو، وبعد ما تحضر هذا الفيديو تعال اعطيني فكره تبلش فيها وانا راح ادعمك. وانت كأب ادعم ابنك، خليه يوصل لهي المرحله. اكيد. ونتمنى يا رب انه يكون هذا الاشي خير عليكم يا رب. وما بدنا ننسى مخرجنا تعال تصور معنا يا مخرج. نعمل كليك.